ya qayyum la ilaha illa anta ya hayyu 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 ya qayyum la ilaha illa anta la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin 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 al-malikul haqqul mubin la ilaha illallah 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 al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin subhanallah wa bihamdihi subhanallah il-azim astaghfirullah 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 Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت. اللهم سلمنا والمسلمين من آفات الدنيا وعذاب القبر وعذاب الآخرة. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه بارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولاصحاب الحقوق الواجبة علي ولمشايخنا ولاخواننا ولعواننا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات. ربنا ظلمنا انفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا انفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا انفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. اللهم اعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت وأبو لك بنعمة علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. فحينا ربنا بالسلام وتدخلنا الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم وتخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من رب المؤمنين كل آمن بالله والملائكة وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. شهد الله أنه لا إله إلا هو الملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء ومن تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولد الليل في النهار وتولد النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا
كشوكها من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون وهو الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو توكلت وهو رب العرش العظيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو توكلت وهو رب العرش العظيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله ثم لم يكن له ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله ثم لم يكن له ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله ثم لم يكن له ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس إلى رب أنت مولانا سبحان الله. الحمد لله الحمد لله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله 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 العظيم نشهد وسلم على سيدنا محمد اللهم صل صلاة كاملة وسلم اللهم صل صلاة كاملة وسلم اللهم صل صلاة كاملة وسلم وعلى آله وصحبه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم الوكيل حسبنا الله حسبنا الله حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل نعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل نعم الوكيل يا حفيظ يا نصير يا حفيظ يا نصير يا مكر يا الله يا حفيظ يا نصير يا حفيظ يا نصير يا مكر يا الله يا حفيظ يا نصير يا حفيظ يا نصير يا مكر يا الله يا حفيظ يا نصير يا الله بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله الذي جل جلاله سبحان الله الذي جل جلاله سبحان الله الذي جل جلاله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله إني وأمرت إلى لسبعة رسول الله ولقد إنتمي حوائجنا ولتحميل البلاء والسلام والسلامة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والأحياء منهم والأموات اللهم ارزقنا تقوى ورزقنا وحسن الخاتمة اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى بك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله رب هب لي من الصالحين وهب لي من ذريتنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا متقين إماما والمطير مبارنا وسائر ساقنا اللهم ثبت إيماننا وسائرنا في الدنيا والآخرة اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غفلة الدين وقهر الرجال نسأل من فتح قريب بشر المؤمنين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في السماء وهو السميع العليم على الكافر ربنا كافر وسدنا الكافرين وجدنا الكافر كلهم كافر الكافرين من كافر الحمد لله حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بيتهم والحاجات تهفنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها دعوة تردد من ونبي قصر الخير من جميع خيرات الحياة والمطلمة اللهم نسألك علما نافعا وعملا صالحا متقبلا ورزقا وسيما حلالا طيبا مباركا اللهم انا نعوذ بك من ان لا ينفع القلب لا يخشى وحمل الشهوات وعن الاسلام اللهم نسألك رزقك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم لك المغفور عليك وحب المغفور عنا اللهم نسألك سلامة في الدين وعافية في جسدنا وزيادة في العلم وتوبة في رزقنا وتوبة قبل الموت رحمة تلد مغفرة مدى الموت اللهم رب علينا في سكرة الموت ونجد مننا اللهم انت رزقك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما لما بلغتنا من مقاصدنا يا الله واغفر لنا ومطيع وزلك الغفران ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غير الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع أبرار برحمتك يا عزيز يا غفار بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بصلوات صلوات كفرك وبسرعة إغاثة نصرك وبغرة بانتهاك حرماتك وحماية لمن اهتم بآياتك نسألك يا الله يا سميع يا قريب يا مجيب يا سليم يا منتقم يا شريف البشير يا جبار يا قهار يا من لا يؤجز قهر الجبابرة ولا يعظم عليه رب المتمردة من الملك ولا كثيرة أنت تملك لنا ما قد نحن ونكر من كربنا عيسى عليه وغفرة من حفر لنا ما كان بها وما نسلك لنا سبرة الكتاب لتنزل يا سيدنا ما سقنا إليها ومسيطر بها وسرتها اللهم بها بك يا عيسى اكفنا ماغدا ولقهم يردا واجعلهم لكل حبيب فدا واشهد لهم عليهم ما كل من الهدى اللهم بارك شملهم اللهم بارك جمعهم اللهم اقلل مددهم اللهم تجد غيرك عليهم اللهم اوصل عذاب اليهم اللهم اخرجهم من دائرة الحلم واشربهم مدد الانهار وغل اتيهم وارث لهم واربط على قلوبهم ولا تبلغهم الامر اللهم ناسكهم كل منزل ما جعلته لأنتئك انتصار الأنبياء ورسلك وأوليائك اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك ونتائك اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك ونتائك اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك ونتائك اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا حميم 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 آمين هم الأمرتنا ترفع علينا بالصلاة آمين ما ينشنق يوم يكون مما نخاف اللهم قنا شر الأسوأ ولا تتمنى محال البلوى اللهم أعطنا أمل رجوى وقل الأمل يهو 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 يا من بفضله لفضله نسألك العجل إلا لتبت الإجابة يا من يتبنى أنفق به ويا من نصر إبراهيم على تيه ويا من تيسر على يعقوب يا من كشف ضر أيوب يا من يتبت زكريا يا من قبل تسبيح يونس بن متى نسألك بأسرار هذه الدعوة أن تقبل ما به تعاوننا وأن تبقينا ما سألناك أنزلنا وتقبل دعوتنا لكل المؤمنين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إن قطعت عملنا وعزتك إلى بك وخوف رجاؤنا وحقك إلى بك إن أبدأت ورد الأرحام وابتمتت أقرب شيء يا ولد الله يا ولد الله تسير مسلمة في حال وقتنا يا ولد الله في حال وقتنا يا ولد الله في حال وقتنا يا ولد الله والجنة المجيرة المجيرة وكرم الله وليا وكرم الله نصيرا وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم سلام على نوح
العالمين استجب لنا آمين استجب لنا آمين استجب لنا آمين فاقضي مدات القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم والحبيب الذي يرجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين بارك على المسلمين آمين. يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين. Dukuti panjenengan pandasi kula niki lahir batin sarana manah sae kang suci sallallahu rabbuna ala nuril mubin ahmad